الإخوان، الأخوات، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. عشاق ومتتبعين قناة دار للبيع، اليوم جبنا لكم واحد l'appartement في الطابق الثاني في واحد الإقامة اللي كتوفر على l'ascenseur وعلى الكراج ديال السيارات. الشقة ديالنا الإخوان كتوفر على مساحة ديال 120 متر، كذلك محفظة ومسجلة، يعني ورقتها في أمان الله وحفظه. كما كتلاحظوا الشقة ديالنا تبارك الله ضاوية وفيها واحد la finition اللي غزال، الصباغة ديال الخيال. كما كتلاحظوا معايا الباب ديال الشقة كذلك بيبان ديال تركيا، يعني تبارك الله البريطمة ديالنا ما شاء الله ضاوية وغزالة. يعني كما كتلاحظوا الاخوان كتوفر على الصالون وعلى ال séjour وعلى 3 ديال الغرف وكذلك البانكو. الاخوان نخليكم تكتشفوا معنا هاد الشقة وهاد الجمالية ديال هاد الشقة هادي. تبعوا الفيديو حتى الاخير، حيتاش الاخوان جميع المعلومات راه حنا كنقولوهم في وسط la vidéo وفي اخر la vidéo، donc تبعوا la vidéo حتى الاخير باش تعرفوا جميع المعلومات على هاد الشقة هادي، تعرفوا الثمن والمكان والمدينة، يعني جميع التفاصيل راه حنا كنقولوهم الاخوان. والله يسهل الامور للجميع يا ربي. ما تبخلوش علينا الاخوان ب les likes و les j'aime وبارطاجيو la vidéo، والله يسهل الامور للجميع يا ربي. هذه كما كتلاحظوا الاخوان الغرفة الاولى ديال هاد الشقة ديالنا. وهذه الاخوان الغرفة الثانية اللي كذلك كتوفر على الحمام داخل la chambre ديالها. يعني كما كتلاحظوا الاخوان الحمام تبارك الله مفيني مزلج، الزليج طالع حتى الفوق. وكذلك كتوفر هاد الغرفة على البانكو اللي عنده واحد الإطلالة غزالة، وكذلك كتوفر على بلاكار. كما كتلاحظوا الاخوان يعني المساحة تبارك الله اتساع و la finition بجوج تجمعوا في هاد الشقة هادي. وهذه الاخوان الغرفة الثالثة ديال هاد الشقة، كذلك كتوفر على بلاكار كما كتلاحظوا الاخوان. مباشرة ملي كنخرجوا من الغرفة الثالثة الاخوان كنلقاو الكوزينة كما كتلاحظوا اللي مزلجه تبارك الله، وكذلك الزليجه الارضية الاخوان يعني من النوعية الممتازة، يعني الشقة تبارك الله كاملة مكموله كما كتلاحظوا معنا. ها نتوما الزليجه الكوزينة طالعتها الفوق بالبلاكارات ديالها، يعني هذا المقاول عنده تبارك الله خدمة نقية ما شاء الله. كذلك السريجم ديال الكوزينة كاين في هذا المدخل هذا، بلاصة ال chauffe-eau، بلاصة la machine. الاخوان وصلنا لنهاية la vidéo. نولي نذكركم الاخوان بجميع المعلومات على هذه الشقة هذه. الشقة ديالنا كتجي في الطابق الثاني، المساحة 120 متر، محفظة مسجله، مدينة فاس، منطقة زواغه، العنبره 1. بالنسبة للثمن 56 مليون، قابل للتفاوض واحد شوية. الاخوان، اشتركوا معنا في القناة وشجعونا وبارطاجيو la vidéo باش دائما يوصلكم الجديد، والسلام عليكم.